وين اني؟ انت في مملكة الرحمة. مملكة الرحمة؟ وين صايرة هاي؟ انت الليلة عريس. عريس؟ اجل. عريس لو عريس؟ عريس. ايوه، يعني شو اسوي هسه انا؟ شو اسوي؟ انت الليلة نعم سوف تذهب نعم الى وزارة الخنازير والقردة. شو اسوي؟ سوف تفجر نفسك. فجر نفسي؟ كلب. شنو اللي جاي يصير؟ يا زلمة يا زلمة، مولانا مولانا، انا ما اسوي شيء والله. بس شنو باراشوت؟ هذا حزام ناسف. ناسف ناسف؟ ناسف ناسف. ويعني شيء ينفجر اطق يعني واموت؟ اجل. وين؟ وين؟ هذا يومك. يومي؟ اجل. وين اروح؟ انت ستذهب الليلة. الى اين؟ الى وزارة. نعم. وماذا افعل؟ تفجر نفسك. فجر نفسي؟ اجل. هناك؟ وين اروح؟ فوق. وين فوق؟ بالسطح؟ الى الكثير من الحوريات. كثير من الحوريات؟ خلاص خمي. زين اعرف اكو كثير من الحوريات مولاي، زين ليش ما تروحون انتم وانا عند الحكم؟ لا بسيارة. هذا يومك. لا زين منين يطق؟ منين يطق هو؟ سوف ينفجر عند ضغطك هذه الزر. هذه؟ اجل. سهلة. زين ماكو حوريات فوق هواية؟ اجل. حلو. زين ليش ما ادوس ونروح سويه؟ انت معلم واحنا منك نتعلم. ها.